أفكار قوطية. تلك القلاع على التلال، وحولها ماء وغابات وليل جامد كالريش في جلد الغداف. أرى السراديب العتيقة كالدروب إلى جحيم في النهاية. ليس يفزعني سوى أني أفكر كيف نخلق بالمخيلة المخيفة من الخيال، ونشعل الباقي من الصدف العتيق على الشواطئ في ليالي الريح. تسكن اتهاماتي لنفسي أنها فقدت نعومتها وأضحت حرشفات للعضاءة. قيل كان البحر غيما، كان رمل البحر أعجاز النخيل، وكنت أنت وميض نجم تاه بين نوافذ الغرف المصابة بالتثاؤب. وانتشلتك من براثنها بصوت ناي سحرا باردا يشتد فجرا. أيها الصمت الغريب، توحدت فينا الصباحات الفريدة، وانعتقنا من جهات أنكرت فينا الذي فينا، وقبل الليل يتضح.